هنتكلم عن حاجة مهمة، هو سبب الموت المفاجئ عند الطيور. ممكن تكون مربي طيور وفجأة بدون أي مقدمات تلاقي الطير بتاعك مات، وبتبتدي تتساءل إيه سبب الموت ده. في الفيديو ده هنشرح أخطاء أنت بتعملها ممكن تؤدي لموت العصافير. يلا بينا نبدأ، يلا بينا. قبل ما نبتدي ونقول ايه الاخطاء اللي انت ممكن تعملها تؤدي لموت العصفور المباشر، لازم ااكد عليك حاجه، ان انت دايما تبقى ملاحظ الطيور بتاعتك، بحيث اول ما تلاحظ اي اعراض تظهر على الطير من اي مرض لازم تبتدي فورا تشخص الحاله وتديله العلاج المناسب. تمام؟ تعال نقول بقى على الاخطاء اللي انت ممكن تعملها تؤدي للموت المفاجئ للعصافير. اول حاجه لازم تاخد بالك منها هي نظافه القفص. لازم القفص يكون نضيف باستمرار. انا بعرف ناس ممكن تقعد 3 ايام او 4 ايام او اسبوع ما تنضفش القفص خالص. بروح عندهم زيارات بيكونوا استشاره مثلا عايزين فيها للطيور، ابص الاقي درج القفص كله مليان قشور ومليان بواقي اكل، وبتبقى منظر فظيع. ده طبعا من الاسباب اللي بتؤدي ان العصفور بيبتدي ياكل من فضلاته وياكل من الحاجات ديت، وده ممكن يموت الطير، غير ان طبعا بيلم حشرات وبيعمل بلاوي سود. فدايما لازم تخلي النظافه باستمرار للدرج، ما يبقاش فيه اي حاجه، يبقى نضيف. طول ما تقدر تنظف مره مرتين في اليوم، يعني على قد ما تقدر تنظف بحيث ان الدرج دايما يكون نضيف، القفص دايما يكون نضيف، ما يكونش فيه اي فضلات فيه ولا يكون فيه اي بواقي قشور. طبعا هتلاقي بواقي قشور، بس انا قصدي ان انت تنظف على الاقل مره في اليوم للقفص. تاني حاجة لازم تهتم بيها وتكون مركز معاها هي المسقى بتاعة المية اللي بتقدمها للطيور. خلي بالك من حاجة مهمة أوي، المسقى لازم تقدم فيها مية تكون نضيفة من الحنفية. طبعا في الصيف ممكن تغير مرة أو مرتين المية مفيش أي مشكلة، وفي الشتاء ممكن تغيرها مرة كل يوم. خلي بالك من حاجة مهمة، نظافة المسقى. ممكن لو أنت مقدم بيض بالبقسماط مثلا أو مقدم خضار أو في الغالب الحبوب، العصفور لما بياكل بيلزق على بقه القشور او بواقي الاكل، يبتدي يجي يشرب القشور دي او بواقي الاكل ده او البيض او الخضار، بيقع في الجزء اللي هو بيشرب منه العصفور. اما بيجي مره مع مره الجزء ده بيتقفل خالص، ما بيبقاش فيه ميه. تيجي انت تبص تلاقي فيه ميه في المسقى عند الطيور، وما تاخدش بالك ان الجزء ده كله اتملى قشور وبواقي اكل، فما فيش فيه ميه. فانت بتبقى معتقد ان الميه واصله للطيور، ولكن بسبب النقطه ديت الميه ما بتبقاش واصله، وبالتالي ممكن العصفور يموت من العطش وانت مش حاسس، وتقول انا حطيت له اكل وحطيت له ميه، ايه اللي موت العصفور؟ ويكون هو مات من العطش. خلي بالك من النقطه دي، مهمه جدا. وخلي بالك برضو الناس اللي بتيجي في الحر تقوم حاطه ميه ساقعه على طول للعصفور، الكلام ده غلط جدا. حط ميه من الحنفيه واهتم بنظافه المسقى، وتغيرها مرتين في اليوم او مره كل يوم. الاكل اللي بتقدمه للطيور، سواء كنت بقى بتجيب خلطه جاهزه من عند بتاع الطيور، او انت بتجيب البلكم والجنيبه والفلارس وبتخلطهم على بعض، او بتحط بذور طاقه، ايا كان الاكل اللي انت بتقدمه للطيور بتاعك ده ايه، لب. المهم لازم تاخد بالك من حاجه مهمه جدا. لما تجيب اكل، لو انت عندك اكتر من كذا جوز وجبت اكل جديد للطيور، عاده انت بتجيب اكل بيكفيك فتره. فاول ما تجيب اكل للطيور جديد، تجرب الاكل دوت لجوز بس عندك من الطيور، لان ساعات بيكون تخزين الاكل عند محلات الطيور او عند التاجر اللي هم بيجيبوا منه ممكن يتخزن غلط ويبقى فاسد، وبالتالي ممكن يضر العصفور. فانت اول يوم تيجي تقدمه للعصفور، تصحى الصبح تبص تلاقي العصفور ميت. فلازم تاخد بالك من النقطه دي، اللي انت تجرب الاكل على جوز واحد من الطيور. طب لو انت عندك جوز واحد بس وجبت اكل جديد، هتعمل ايه؟ في الحاله دي اقول لك لازم تجرب، لازم تكون جايب الاكل من عند حد مضمون، وتكون بتجيب من عنده باستمرار، مش اول مره تجيب منه. ولازم تاكد عليه ان الاكل دوت بقاله فتره بيبيع منه او بياكل الطيور اللي عنده منه. النقطه اللي بعد كده لازم تاخد بالك منها كويس، هو التغيير المفاجئ في درجات الحراره للطيور. انت ممكن تكون حاطط الطير او القفص في البلكونه مثلا والجو حر جدا، وتقوم ايه تقول لا الجو حر على الطير، تقوم واخد القفص مدخله في اوضه فيها تكييف شغال وتلج. انت كده بتموت العصفور.
او العكس، او اللي انت تكون حاطه جوه الشقه وفجاه تقوم مطلعه في عز البرد في البلكونه مثلا، او تطلعه على السلم. لازم تاخد بالك من التغيير المفاجئ لدرجه الحراره، وان تاخد بالك ان العصفور ما يكونش بيتعرض لتيار مباشر من الهواء سواء في الشتاء او لاشعه الشمس المباشره في الصيف، لان الحاجات دي طبعا هتموت العصفور. الحاجه اللي بعد كده الحشرات، لازم تاخد بالك من نظافه البياضه ونظافه العش، لان الحشرات ممكن تبوظ البيض وتموت الزغاليل وتموت الطيور نفسها، فلازم تاخد بالك من النظافه. والنقطه دي اتكلمنا عليها في اول الفيديو خالص، اللي هو النظافه باستمرار. بكده يكون خلصنا كل الاخطاء اللي انت ممكن تعملها تؤدي للموت المباشر للطيور. طبعا يا ريت تاخد بالك منها، ويا ريت تنفذ اللي احنا قلنا عليه في الفيديو. وطبعا في حاجه اخيره عايز انوه عليها، هي الحسد. الحسد موجود في كل الاديان. يا ريت لو حد داخل عندك اول مره وشاف الطيور يقول ما شاء الله، او انت شفت الطيور حد تقول ما شاء الله. وبكده يكون نهايه الفيديو. اتمنى تكون استفدت مني. يا ريت تعمل لايك واشتراك وشير للقناه عشان نكبر وهنكبر بيكم باذن الله.